عليكم بنات، كنتمنى تكونوا على خير وبخير ومرحبا بكم في مطبخ اسماء. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم بسطيله ديال الحوت، ودابا غادي نقدم لكم المقادير المطلوبه. هنايا عندي القزبر ومعدنوس واحد الكميه، نقول هنا عندي ربطه ديال القزبر وربطه ديال المعدنوس. عندي هنايا وريقه سيدنا موسى، عندي هنايا فواكه البحر مخلطين، كالامار، الفيلي ديال الروكان، كروفيت، عندي هنايا واحد البصله مشلضه وفلفله حمراء وصفراء مقطعين على هذا الشكل هذا، زيت العود وزيت النباتيه، صلصه الصوجا، واحد الحامضه صغيره مقطعه على الشكل هذا، الزيتون اخضر مقطع، بيضه والزبده. غادي نستعمل الحك ديال المطيشه، عندي عصير الليمون، عندي هنا شامبينيون، وعندي هنايا واحد كنور ديال الحوت، وغادي نستعمل واحد المعلقه ديال العطريه ديال الحوت، وانا عندي معلقه ديال الهريسه، وعندي هنايا الشعريه الصينيه، وفي العطريه عندي كمون، ملح، تحميره والابزار، وهنا عندي ورقه البسطيله. ودابا غادي نبداو على بركه الله. دابا غادي نبداو نحضروا الشرموله، غادي نديروا عليها هذيك الثومه، ما غاديش ندير الحامض كامل حتى نذوق، كذلك عصير الحامض. غندير الهريسه وعطريه الحوت، غندير واحد 3 معالق كبار ديال الحك، غندير الصوجا بهذا الماء قنيت غادي نهبر، وغندير زيت البلديه واحد 3 معالق، غندير هاد الكنور ديال الحوت، غندير واحد المعلقه ديال الابزار، كمون. ودائما نطيبوا كما كنقول لكم، نذوقوا عاد نكملوا عفوا، يعني من غادي نخلطها نلقى شي حاجه ناقصه غادي نزيدها. دابا غادي نخلط هاد المكونات هادو. انا غادي ندير الشعريه الصينيه ندير ليها المطايب ونخليها تسلك على خضرها. هذه هي الشرموله، خلطتها مزيان بيديا وضفت ليها واحد وريقه سيدنا موسى فقط باش تعطيني نسمه، وغادي نتركها واحد شويه، نخليها واحد شويه عاد نستعملها. في مقله درت ليها الزبده، وغادي نضيف ليها هاد المكونات هادو، ونضيف ليها القليل من الزيت العاديه، نبقى نحركهم حتى يدبلوا. كاسرول درت الماء والكروفيت وورقات سيدنا موسى وواحد شويه ديال زيت العود، وغادي نخليوها فوق النار، غير غادي تطلع الغليه غادي نطفي عليه. في مقله درت الزبده، درت ليا غنضيف الكالامار، زيت الزيتون، وغادي ندير واحد المعلقه كبيره من الشرموله، وغندير واحد القليل من الصوجا، غادي ندير واحد وريقه سيدنا موسى، غادي نشحرهم. هنايا صافي الكروفيت طلعت له الغليه وطفيت عليه، ودابا خليته يتسخطر. هنا الكالامار صافي غادي نطفي عليه دابا.
هنايا من هكا شويه ديك الفلفله والبصله نشطو ليها مزيان، ونزيد عليهم هاد المعلقه ديال الشرموله والزيتون المقطع والشامبينيون، وغادي ندير عليه زيت الزيتون، وغادي ندير واحد الوريقه سيدنا موسى، وغادي نخلط هاد المكونات مزيان. حولتها الكاسرول كبير لحقاش ما كفاتنيش في ديك المقله، وزدت واحد شويه ديال الشرموله وشويه السوجه وصافي. دابا غادي نبقى نحركها حتى ينسجم لي هادشي مزيان، وغادي نطفي عليها. خديت 2 مقالي درت ليهم الزبده ودرت ليهم الصوجه كما كتشوفوا. خديت 2 مقالي درت ليهم الزبده ودرت ليهم الصوجه. دابا ندير زيت الزيتون، وغادي نضيف هنايا الحوت ديال الروكان، هنا غادي نضيف داك الخليط ديال الحوت. هنا خديت داك الروكان قطعته على هذا الشكل هذا، ودرت له واحد المعلقه ديال الشرموله. هانتوما كما كتشوفوا حبيباتي، هنايا ضفت داك الروكان، غنضيف له واحد شويه ديال الزيت في الحوت، غادي نضيفها لهنايا، وغندير هنايا وريقه سيدنا موسى، وحتى هنايا غادي نضيف، نبقى نخلطهم نحركهم حتى يطيبوا ليا. وهنا غادي نضيف واحد المعلقه ديال الشرموله على هذا الشكل هذا حبيباتي، غادي نخلطهم. وفي الاخر غادي نزيد نص لحقاش راني درت له الشرموله، وغادي نخلطهم مع بعضياتهم. وما ننساش هذه حتى هي نخلطها مره. هنايا زدت واحد شويه ديال الصوجه وشويه ديال زيت الزيتون. هنا مازال كنحرك، غادي نزيد واحد الشرموله، نزيد الشرموله، مسطيله كتحتاج الشرموله، يعني تكون الشرموله بوفره. هنا البنات صافي درت الكروفيت كما درت في الاخرين، درتها هنايا، درت الزبده، معلقه الشرموله، ورقه سيدنا موسى، شويه ديال الكنوط ديال الحوت، وزويته بالبيه وشويه ديال الصودا. ودابا غادي نسوطيه صافي. دابا سوطا ليا الكروفيت، دابا غادي نطفي عليه صافي. هنا جميع المكونات طابوا ليا، هما هادو كما كتشوفوا. صافي البنات، خديت هاد الشعريه الصينيه وقطعتها مزيان بالمقص على الطريقه هذه، وغادي ناخذ هذا اللي كندرت فيه الشامبينيون والفلفله والبصله، هما اللي غادي نضيف ليهم لهاد العناصر هادو. نضيف واحد شويه ديال ضمه الحوت، الصوجه، الزيت البلديه، كذلك نضيف الشرموله، وغادي نخلط هاد العناصر. هنايا خلطت، ولكن كان ناقص شويه ديال لاصوص الصوجا، زدتها، وزدت شويه ديال الهريسه، وزدت الشرموله اللي بقات ليا كلها زدتها. نعاود نخلط هاد الشيء مزيان. دائما نذوق، نقص الملح،
دابا غادي نقوموا بعمليه لف البسطيله. الفرماج ما قدمتوش في الاول ماشي مشكل. دابا نبدا نعمرها بالحوت بهذا الشكل هذا. هذا الكالامار نقطعو على جوج. صافي دابا عاوتاني غادي نستف الكروفيت. بالطريقه هذه غادي ناخذ الحوت وغادي نحاول نفردو بحال هاد الطريقه هذه. نفردو البسطيله كلها، يعني كتجي عامره بالحوت وكما كتشوفوا المنظر ديالها جميل. صافي غادي نفسس كاع الحوت اللي عندي. صافي هنايا كملت عمرت البسطيله ديالي. فرتت داك الحوت كله فرتته على البسطيله. دابا غادي نضيف ليها الفرماج وغادي نسدها. هنا خديت لاطه دهنتها بالزبده. صافي دابا من كملتها غادي ندير داك الزيت اللي بقى بهذا الشكل هذا. وغادي ندخلها للفران وما غاديش ندير دابا الفرماج حتى تقرب طيب ليا، وعاد ندير الفرماج من الفوق باش ما تحرقليش. ودابا غادي ندخلها للفران ونتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي.